وبركاته. إلا قلتو ها فين آخر بلاصة وصلنا. En fait, le seul problème qu'on a pour l'instant, c'est que كليكيت هنايا بغيت نمشي ل go to detail. En fait هنا خدام مزيان. par contre ديما كيجيني هاد الانغلا سي تري نورمال لانني انا اصلا اشنو درت هنايا درت ليه ديما كنعطيه هاد الاي دي واحد et c'est pas bon. Et en fait si vous vous rappelez bien كنا ديجا فايت خدمنا ب private router وكنديرو راوتر هكذا هاك اي ميم كنا خدمنا private route activated route باش فاش بغينا نديرو ديك relative to. نشوف واش باقا عندي واش باقا دايرها معرفتش فين كندرتها رابيدمون. هنايا درتها هاي كنا انجكتينا ديك activated route وكنت قلت لكم بلي الراوت راه كنستعملوه surtout pour navigation route pour récupérer tout ce qui concerne la route actuelle la route فين كاين انا en ce moment même. Et du coup انا هنا j'ai pas vraiment besoin du router mais plutôt de activated route. Et du coup là بغيت récupérer l'ID ندير هكذا 10.route point snapshot ياك point params وغنقول ليه شوف اي دي. هاد الاي دي شنو هي؟ نقول ليه هاد لا روت اكطويل راه فيها واحد الاي دي في اليو ار ال اللي هي شنو؟ اللي هي هادي هو هاد الاي دي. كنت كاتب ليه هنا ا بي سي غنجي هنا غنقول ليه ا بي سي داكوغ. المهم نخليو اي دي ودابا ما خاصش يبقى يطلع ليا هذيك الاولى مي بلوتو لا بون زعما يطلع ليا تودو هي هذيك. دونك اجيو نتيستيو هادشي. غنزيد لي دابا هنا كاين بروبليم. هنا غنوريكم واحد لا تكنيك بغيت هنا بعدا نجي ندير ليه console.log نوريكم بعدا البروبليم. حاولوا نتوما اصلا ديتيكتيو سي كوا لو بروبليم مي تايب اوف اي دي ياك شنو غادي يكتب ليا string. en fait هاد لاي دي string alors que انايا نورمالمون اش كندوز ليه في الموديل راه قايل لي انا سيت ان نمبر وفي لو سيرفيس قلت ليه انا سيت ان نمبر. et du coup انا بغيت هذا وانا كنعطيه string et du coup ça pose un peu problème. et donc pour régler le problème كنجي هنا كندير بلس ياك سينو نقدر ندير هنا نمبر ولا المهم ندير الكاست vous voyez ce que je veux dire ندير زعما نمبر على هذا كامل ودابا ما غاديش يبقى البروبليم. مي بون انا جو بريفير واحد لا تكنيك حسن اللي هي بلس هكذا حسن اي سا فا فونكسيوني. learn webpack angular learn angular فهمتي هنا learn webpack و not completed فهمتي. المهم سي بون دابا خدام. اللي بغيت نرد لكم بغيتكم تردوا ليه البال en fait c'est que pour l'instant هاد سناب شوت بحال كتقول ليه خذوا لي فواحد l'instant تي زعما une fois et c'est bon en fait. ومع angular بدات هذيك لا بروغراماسيون رياكتيف. شنو هي لا بروغراماسيون رياكتيف؟ سهله en fait الا شي حاجه تبدلات علمني فهمتي. باغ كونطخ بحال دابا هاد سناب شوت كنقول الا تبدلات شي حاجه صافي المهم بدلها المره الاولى وما تعلمني المره الجايه الا تبدلات شي حاجه ما تعلمني من علمك. اي جوستومون بغيت نوريك انايا واحد لانكونفينيون ديال هاد سناب شوت. اي جوستومون يفو تيتر انتيليجون في لوتيليزاسيون ديال امتى تستعمل سناب شوت امتى ما تستعمل زعما لوطخ ميثود. اي بيان سور ماشي غير انا بغيتكم فريمون تردوا البال واحد القضيه ماشي حيت هذيك هاد لا بروغراماسيون رياكتيف غادي تهنيني من المشكل سي كو راها واعره مي نو ان فات ملي كتزادو دي كتزادو زعما دي فونكسيوناليتي زوينين راه حتى كتنقص حتى شويه ديال لوبتيميزاسيون
كتولي تا مثلا باش تخلي دابا انت مثلا لابليكاسيون ديالك كتيكوتي على شي شونجمون، راه سي با بون ان فيت، حيت سا كونسوم ان بو اكسيتيرا. بيان سور في لي كا في لو بوزون الا كان عندك ان بوزون وي استعملها، مي في دي كا سامبل بحال هكا الا ما كانش عندك لو بوزون يفو ميو يوتيليزي سناب شوت. اون فيت اون فا فير اكزومبل، ان اكزومبل باش تبان لكم ليدي ديالي كثر. غنجيو حنا لهنا اون فا سوبوزي انا مثلا، المهم غندير واحد ليكزومبل، غندير لي هكا، نديرو سلاش تو دوز، وبغيت انا يمشي لاي دي ان go to angular اللي هي اي دي ان. ولاحظ معايا دابا شنو غادي يجري. غنمشي انا لويب باك، لاحظ معايا، شوف هنا شنو يوقع الفوق وشوف هنا شنو يوقع. دابا راني عندي ويب باك وعندي دو، شنو يوقع؟ واحد وبقى ويب باك. علاش؟ حيت ملي تبدلات وانا في لو ميم كومبوزون، راني في لو ميم كومبوزون، ما كيمشيش يعاود يبدل ليا هاد 10.2. دونك بوغ ريغلي هاد لو بروبليم اشنو خصك دير؟ خصك دير 10.root.params.subscribe.params de type params. ياك نقول ليه 10.212 est égal نديرو داك البلوس نخرجو من باب واسع هنا هايتي. اوكي لاحظ دابا معايا، ندخل انا مثلا النود وغادي نبغي نمشي لانجولار، ها هي خدمات. كنت انا مثلا هنايا بغيت نمشي لانجولار، ها هي غتخدم، حيت هنايا كاينه لا بروغراماسيون رياكتيف كيبقى ديما كيكوتي. اين فوا يتبدل هاد البارام سير عاود لونسي لي هكا. باغ كونطخ فهاد لو كا ما كيمشيش يمحن راسو، المره الاولى دخلتي على الكومبوزون كيخلي لك داكشي اللي باش دخلتي. ولاحظوا انا دابا راني في لو ميم كومبوزون اون فيت في هاد تو بوين اتش تي ام ال، ومنه بغيت نعاود نرجع ليه. الروتين اي اسي انتيليجون، بحال دابا مثلا في هاد لو كومبوزون انا غنعاود نرجع ليه نفسو، راه ما غاديش يعاود يمشي يدير لي ديك الخدمه الاولى اللي دار، لا. اي دوكو الا كنتي عارف راسك ما عندكش بحال هاد لو بوزوان، استعمل سناب شوت. الا كان عندك فريمون بحال هاد لو بوزوان استعمل سابسكرايب. سابسكرايب هي لا بروغراماسيون رياكتيف، هي داكشي ديال راك جي اس. اي دوكو المهم اللي مولفين شويه بلي بروميس راه سي ان بو بري لا ميم شوز مي اون ميو. لا بروغراماسيون رياكتيف راه غير السميه راه تبان لك رياكتيف، زعما تبدل شي حاجه على مني، تبدل شي فاريابل على مني، tu vois voyez ce que je veux dire. دونك نتمنى تكون بانت لكم فكره. عندكم دي كيسيون نيزيتي با، الله يسخر لكم، في امان الله والله يوفق.